يا الوقشات، كي راكم الوقش، كي راكم نياتي؟ ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو خير وعلى خير. تصنتوا لي مليح، غادي نهضر لكم. يا هذا الشمس راكم تقولوا راها حارة، وراها الحرارة نتاعها راها بزاف، ومنا ومنا ومن هيه. تصنتوا لي يا بناتي، رانا في اخر الزمان. كاين اللي راه يقول لك هذا صهد جهنم، يا صهد ما هو صهد جهنم ما والو يا بناتي. الوخشات الوخش، يا غير قدرتي كيف صهد جهنم، وين دريتو به نتوما صهد جهنم؟ صهد جهنم يدري به غير رب العالمين. ما تهضروش بحاجة ما تعرفوهاش. تصنتوا لي الوغش ويا الوغشات، غاش غادي نهضر لكم. هذا يقول له اعصار من عند رب العالمين، هذا حموان راه جاي من عند ربي، عاصر به عباده. كيفاش خلطوا سلطان؟ دوك نقول لكم كيفاش بنادم ينحصر كيما هاك، كيما هذا قرط الطماطيس. هذا بنادم هاك، ها شوفوا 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 شوفوا، ها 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 هكا ينعصر في الحموان. وهذاك الاعصار شهوة، هذاك العرق والماء اللي يجري، تحسوا رواحكم فاشلين مدقدقين. اعصار بنادم ينعصر. هذا السمش فيها بركة من عند الله، وهاد الحرارة تاع السمش فيها بركة من عند الله. كاع اللي يجي من عند ربي الا حنين وكريم، اللي يجي من عند العبد هو اللي مشي حنين وكريم. قولوها، قالتها خالة السلطانه وتقلد بها اليوم يوم القيامة. حاجة ربي ما تخافوش منها، ربي يزين ويخف. والسمش هذه دواليكم حرارة، بصح دواليكم راكم تمسحوا في عروقاتكم، اعصاء عصركم كيما راه هاد القرطبة اللي عصرتها. هو وين بنادم ينعصر من كل الامراض ينعصر. وكل قالتها خالتي سلطانه، بغيتو تطنزو بغيتو تقعدوا، انا راني نوصي تقولوا هاد الشيبانيه بالك راها مهبوله من عقلها. كلامي مازال تخرجوا فيه، وغادي نقول لكم كاين اشارات غادي يبانوا في هذا الصيف، غير بشوية عليكم. كاين اشارات غادي يبانوا بشوية عليكم، غادي تريحوا في صحتكم. وهذا السمش يبانوا فيها اشارات، تريحوا تزهروا في هذه الدنيا وتولوا دايرين كل خير والخير. علاش راكم خايفين من السمش؟ هذا السمش عطاها لنا ربي، وهذه الحرارة عطاها لنا ربي، ما عطاها لناش العبد. وكاع اللي يجي من عند ربي الا حنين وكريم. واشاره بانت في السمش، راها الحرارة، راها الحرارة، هذا ربي راه يمشي فيها، نحمدوه ونشكروه. مزية ما جاتش من عند العبد، وما العبد ما يرحمناش، ما يرحمناش. الحمد لله اللي جات من عند ربي. وكاع اللي تجي من عند ربي الله اكبر الحق، كاع اللي يجي من عند ربي الا زينة وفيها الخير كبير للامة هذه، امه ربي هذه فيها خير كبير. ومعليش يا ولادي ويا بناتي، استحملوا باقي شهر ودوك يفوت وتجي النو وتجي الخير تاع ربي يعطيه لنا. وان شاء الله بناتي الله يبرد عليكم هذا الحموان بالنواو والخير.